بص الحركة دي. شوف. بص شوف، الحركة شوف، دي. يلا. بص الحركة دي. ما يلا عيني. تعالوا وياي خلينا نسوي اكبر طلبية من كباب سيد باسم، 35 صينية مفلطح. تعالوا وياي خلينا نسويها سوا. هاي مرحلة التزيين، يزينون الصينية وخيار وطماطه وبصل وفلفل وجزر. والمرحلة الثانية، من بعد ما زينا الصينية راح تترتب هسه فوقها المرق، ومن بعد ما خلينا كاسات المرق راح نجي ونخلي الشعرية والكشمش. وهنا السيد جاي يخلي الفنجر حتى يكون اضافه للمنسف. وبهاي الصورة صارت عندنا المناسف جاهزة لاستقبال اللحم. شوف الزلم تاكل على قد افعالها. شوف الشغل عيني، شوف الشغل. هذا شنو؟ عند مطعم كباب سيد باسم. تعال عيني شوف. زين. شوف عيني. زين. شوف شوف ما شوف شاء شوف. الله، ما شاء يمه. الله، ما شاء يلا عين، شيل شيل. باع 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 عيني، باع عيني، باع يا حسك. يلا اتعارك الزند ويا الزند والحلقوم ويا الحلقوم. شوف ابو حسين. يلا. شوف ابويا. ما شاء الله. شوف ابويا، تعال عمي، تعال يعني، يلا. وهيج كمل عندنا تجهيز الطلبيه وراح يتم توصيلها.